واش سميه، واش كاين الفطور؟ Les frites. Les frites، هاو دايما les frites. ملي جا السي ناصر les frites، القليان والزيوتي، وحنا يا عجبة ربي كاس عدس نقصنا منه. حنونه، ناصر يحب les frites ويما وصاتني على الفطور نطيب واش يحب هو، يبا درت les frites. تا والله الا ربحت الا ولينا نتغداو ونتعشاو على حساب هاد الفلوس هذا. مليح. تاع ناصر، شدي بلاصتك نوريك. ايوا سيدي، هاد الغدا ما طاب ولا كيف؟ هاي دارت les frites. ايوا والله شهاوني انا هاد les frites هادو. اسمعي حنونه، اذا عندك réclamation روحي عند رقيه وقولي لها. إيه. انا يما واش تقول لي نطيب نطيب. والو والو، اش دانا الرقية يا سيدي؟ خليها في بلاصتها. قالت les frites les frites يا سيدي، ناكلوا les frites. ما دناش تاع ناصر. ايوا وحنا غدانا؟ على حنا بان غدانا حنايا يا اخي، مازال ما تفاهمنا، لازم cotiser والحالة. راكم هنا وانا قرب عليكم الدار. واش كاين غير الخدمة تاني يا سيدي؟ مانيش فاهم، تقولش راني عايش وحدي في هاد الدار، ما راكوش حاسين بلي ناقصه حاجة؟ سمعتي؟ ما شتيش بابلو؟ بلا بيا ما تمشيش الدار. gros plan جابس، راك تفيلمي في اسكوبار. لا كاس تاع الديار، انا خبير، لا خلي دارك فارغة نلاقلها على خير. يا عمري، on dirait Barbie. Merci. هو من توا انا سميرة عايشه بتليفوني، و malgré قافزه وشاطره ما ديتش ولفي، ومع هادو راني نعاني. انا حبيت نتزوج ونتهنى، انا ماشي كيما خوتي، انا ماشي الورث اللي بيا والسلسله والخاتم تاع الذهب اللي نشوفهم يطيحوا في يدي. انا براسي سلطان زماني. العربي واش قلت؟ ما قلتش، لا لا، ما قلت والو. Hi. Hi. What is your name? ناصر. What is your job? هاكر. وهذا مكانه. ما عنديش السهر مع ولادي. ايوا ما تشوف فيا، انا ما خصنيش، لاباس عليا. انا خويا خصني حاجة، الزيت تاع القليان هاي قدامت تفسد لي البطاطا، ويما ما حبش تشري بيدون جديد. الزيت تاع القليان تاع المط ذي راقه ذومين بزيتني، mais ما فهمتوش ولا واش؟ اسمعوا، عندنا الشهر بلا خدمة، ما دخلنا والو، حب يقول لنا chômage technique. على بالي، انا عندي شحال وانا chômage، هاي يدي من داك تحبس. شوف انت يا سكتي وقلي les frites تاعك. تاع ناصر حط. بن عمي كوليه يا سيدي كوليه. على رقوتها هكذا؟ على خاطر الزيت قديمة وحط تاع ناصر. اسمع انت، والله الا راني توسوست لك ما الصباح وانت ناصر ناصر ناصر، شي عندك معاه؟ واش ما الصلاح عندك معاه؟ باينة عندها صلاح، ما دير الحاجة gratuit كيمها. ايه نعرفها ايه. المهم خلينا منها، انت واش راك حابنا نديرو؟ اما قالت لنا calmer واللعب calmer واللعب calmer واللعب، ما بيت تلقى واش تقولوا على خدمتنا. قالت لك هي تشوكا sensible. شكون اللي يشوكا؟ هذاك. ايوا السلامة والعافية، ايوا هذاك يشوكي بلاد. بصح وقتاش تقول له؟ العام الجاي؟ تعجبك الحال؟ انا ماشي ما عجبني الحال، انا عندي normal الا ما قاتلوش. هاو تيجاني كي جا جديد 3 شهور ضربه ما ضربناها. ايوا هذاك الوقت انتم حاشمين مني وانا حاشم منكم، لو كان قلتوا لي من الاول ايوا يا حسراه. اسمعوا، لازم نهضروا معاها درك وتقول له، sinon نقولوا له حنا. Parce que انا ما نقدرش نصبر. شوف يدي، شوف يدي، مانيش مليح. لا حول، حنا مسلمين. ايوا ما تجيو له ماشي مفتاح هذا. ولا شي حاجة. شوف، روح، نروح parce que انا ندير كريم، انا ندير كريم، على بالي ندير كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. علاك تسمي شفت جن وكان حورية. ايه عرفتك حورية، بصح خلعتيني. خلعتك على غوله؟ يا وكان غير جات غوله ما جيتيش انت. معليش، ايا نتحاسب. حاسبوه؟ وعلاه تحاسبوك؟ ما كاين بيني وبينك انا؟ اذا عندك حاجة روحي لها ليها تحاسبي معاها، يا انا خاطيني انا. معايا انا انت خاطيك. طيب معليش، شوف هذه قولها تلحقني، والاخرى راني رايح تحدها لدروك خير ما نصدم عليها في الدار. العربي تعرف باللي صدمتي واعرة. على خير. واش من خير راح يجي منكم؟ واش من خير؟ انا كل واحد يجي يهددني. يا راح نرحل، نروح نخليها لكم. هيا سمعوا انتم راح تهبلوا ولا كيفاه؟ كيف هذا تروحوا تقولوا له؟ العجوز هو جا عندنا لازم يعرف خدمتنا. هذه هي. اسمع انت عدت ما تحشمش، وراس عمري عدت ما تحشم هكذا بابلو. وانا اللي نفوخ بيك نقول هذاك ابني الكبير يا ونلقاه عند كبري. يا بابلو يا بابلو. ايوا هذا يفوخوا به الناس. ايوا هذا خبر ثاني. يا وانت غير سكتني حسك وما تزيدش تهدر. يا انت يا بهيرك، بهيرك راهم كبار التيجاني. والله نسيت انت كنت راح تقتلو بالتاي تاعك هذاك. يلا ولا سخيب نسيتك، والله ما نسيتك. يلا قول لا تاي تاعي يقتل اختي. اما غير حبسي ما تزيدي عليها، ما وغير لا تاي هذا شربوا ودوخوا، هذا ما كان تصرى المرة الاولى. ما انت راكي ترد فيك. لا لا زيدي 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 ايديه انت ثاني. نزيد ولا انت ثاني تخبي روحك راني نسيتك، وراس عمري ما نسيتك. يماني عيطت له يكمل ياكل ويجي. صحيتي. ايوا هذا ديتي له الماكلة للشومبرا. ويلي هادي عجوه، هادي ما فيها لامان. ها نهار معنا نهار يا. واش يجيك من العدوه؟ واش يجيك؟ انت حسابك من بعد. ولا اسمع له سيد الرجالة تاعي كيفاه تتحلف في اختك وانا قاعدة. يا انت وطنيتك صحرك ما تحشمش. ما الله ما تحشم، داك نقولها لك في وجهك. اش كاين هذا؟ اسمعوا، ما نحب حتى واحد يهضر معاه، انا اللي نقول له. سمعتوا؟ يبقى انا ما نتحركش منه حتى تقولي له. ما قلت عيب خويا، انا قاعد معاك هنا. وانا هذه اللقطة لازم نفيلميها، les fans يهبلوا على هاد les moments. les fans يهبلوا؟ يا ماش هما اللي يهبلوا، انت اللي راح تهبلي. ها كيف هذا تصوري والناس يسمعوا بكم ويسمعوا بينا واش راكم تخدموا؟ هذا مش هباله، حشمي شوية. صح هذه ما خممت لهاش. عندي وقتاش خممتي؟ راني نقلت لك. ها ماما. سحقيتيني؟ حقيتك وليدي. باك نسمع هذيك ماما نحب نخبط بكف. وليدي انا نبغي نخنقو. شوف وليدي، انا عندي هضره معاك فيما يخص خاوتك. بدا تفرج. هاي تايس فيه. قولي لهم واش كاين خاوتي؟ امراض؟ او في راسك وراس مالي قال له مرض. اي فايل علينا بالمرض هذا ولا واش؟ لا اله الا الله. يا العجوز قولي له راكي طولتي. يا ولا خليتوني نهضر، كل ما نجي نقول كلمة دوروا بيا كي شواده. عندها الحق، خلوا المخلوقات تهدر يا سكات. اهدري يما اهدري. شوف ناصر وليدي، خاوتك هادو عندهم خدمة شوية spéciale يعني. وشو هو راهم محبسين الخدمة على جالك. علاش حبسوها بصح على جالي؟ ما فهمتش. لا يكملوا يخدموا. لا بصح ما قلتيليش واش يخدموا. لا وانا ما واش حنقول لك، انا ما عندي ما نقول لك اوليدي. قولي قولي. لا قولوا له انتم. انطقي. خليني. قولي. لا انا على فمكم الحنة اهضروا. ماما على بالي خاوتي واش يخدموا. كفاد على بالي ما فهمتش. على بالي نتايا عندك المساغر يسرقوا ويجيبوا لك الغلة كل عشية، mais ما همش يروحوا لبلايص الملاح. donc انا واش درت؟ عيطت لهم من عندك وفهمتهم وين. ترى عجبتك الغلة اللي جابوها لك؟ عرفتها باللي انت كنت شاك فيك هما يقولوا لي لا. وانتي؟ انا خاطي، انا ماني رحت ما كاش. انت تجيبي الاخبار من الانترنت في la rubrique وري لي دارك اللي دايرتها مرة في السمانه باش الناس يوروا لك ديارهم وتشوفيهم bien، وكي سافروا تبعتي تيجاني اللي صوتي ويحمل. يا دار تيجاني عجبك شي واوا؟ هذا انت اويلي قلت لكم هو خلينا ناكلو. نقصر معاك برك، هذا ما كان. قلت لك راني مانيش انا اللي بعثت لك تشيواوا. اسكتي. وانت يا؟ انا قاعدة في الدار ويدي تنمل كي نشوف الذهب. صافي نجيب حاجة معايا غير كي نخرج كش ما نشري ونبيع نبيع نبيع نبيع. على بالي. ايوا هذا الشيء كامل على بالك به. انت مستحيل تكون normal انت. انا هاكر. اخلايا. وشنو هذه الحية؟ يعني نقدر ندخل لاي تليفون وندي كامل les informations اللي فيه، même les banques، les bourses. les bourses هادشي على بالك وراك مخلينا هكذاك. نوضي نوضي اعطيني adresse ولا زوج واحد كتلو ال chômage. عندي واحدة ل 15 مستفين، شوف هذه الاولى. هذه والو ما بغيتها. اروح نوري لك ليه. وهذه هذه زينة. هاي خلاص نروحوا لهذه. خويا قد نهك في كاع هاد الشيء. انا نوض tout de suite نعيط للمصابر، عندي مده ما خدمتش. ياي ما قلتي لي خص الملح. لا نروح نشري عند عمي العربي كاش ما نجيب معايا في الطريق يدي شحال وهي تنمل. ابدي خطيني انا دوك لاتيا بالملح تاعك. روحي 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 روحي. سمعت جاي تقدن هاك. سمعت هذه هاكر ولا هاكر ولا هاكر؟ هاكر يعطيك الصحة، فيها الدراهم. يا اختي تضحك تقد هكا دوك تخز بيا انا. صاي عداوك خاوتك يا السلالة وحده، السلالة المرة. او انا ندب على عقوبتي هنا، انا نروح الرقي وقيله او ما عنديش الزهر مع ولادي، ليه ما نعرف. هيا انا اللي نخرج. سمية يا سميرة وين راحوا هذو؟ يا البنات وين راكم؟ هاي لاصونات راح تتحرق يعني ما سمعتوش. وين راحوا هذو؟ يعطيكم الطرش، خليني نروح انا. بالعقل انتم ثاني، لاني جاية. اسمحي لي يما راني جيت. هيك قبل كنت نعيط ما سمعتينيش، ودوك جاية تجري. خليني انا دوك نفتح ليه الباب. وليه؟ نعم انا نفتح الباب. هذا اللي راه يطبطب هذا، اليوم ما تفرش معاه، والله ما فرت معاه، راح يكسر عليا الباب. او بالعقل اني جيت. غير الخير. ويا اختي وهذا وين سمعت؟ لا حوشي انا ومات شباب صغير. واش بيك؟ حوشي انا في خيتي، حوشي انا. واش كونه؟ حوشي انا ونخطف تبرادي 5 رجال وكليتي لهم ريصانهم. يا جيتي تعايري. تبرادي على وجه الشر. شفتي؟ الله يرحم اللي مات وخلى لفتاتو. يما سؤال شيء، خالتي جات تعزي ولا تعاير؟ يا خليها جات تعايرني، تعايرني ب5 كليت رسم وهي دات 7 وكلاتهم رسم. روحي روحي روحي. دوبي غادي يحبسها اختي بنت امها. طلقيني. بنتي وين شدي عليا الكابره. حكمي عليها نوحي على راسك. وريني الصالون تاعكم وين راه. اول هي روحي اديها. وي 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 اديها اديها. حوزي انا وش خلا حوزي انا. التبرادي. حوزي انا على وجه الشر اللي تديتك. استناي دوك تقعدي ونعت لك التبرادي. يا وين وحي على راسك ان شاء الله. هذه دوك وتجيبها عندي. دوك تقعدي دقيقة ونعت لك التبرادي. وشنو هي التبرادي؟ ايه ما تعرفيش رقيه شكون. ها نوحت لي نوحه على راسها. ها وجعها راسها يتكسر. شوفي يا سمية بنيتي روحي ديري لها فنجان قهوة اللي تشرب الراجل ان شاء الله. ما يتراكش ما يتلبس ولا مش راه عليها حبيبتي والو. منها وش هو النواح هذا؟ وش هو البكاء هذا اللي نسمع فيه؟ واش جات خالتك؟ خالتي جات؟ لا جات. جات عايرت يما. قولي والله خلايا. ايوا اش لمكم هنا غير الخير؟ يا وخالتك هاي جات. اويلي اش جابها؟ جات عايرت يما. او شنو صاري؟ او تجي الكيره راح تنوض. علاش تاني واش كاين؟ ايوا جات خالتك. بام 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 بام. جات عايرت يما. دوك تشعل. ها وشنو اللي تشعل؟ شوف انت شحال من خطره قلت لك ما تدخلش هكذا في الهضرة. ما تهضرش معاها هكا. جات خالتك. اوه حاله. استنى جات عايرت يما. انا ماما jamais قالت لي على خوتها. اما يتهادروش متعاديين. علاش؟ هادي خالتي مزوجة. حبسي حبسي ما تقوليش بلي راه تحكي له كلش واقيلا. يا خونا صغير لازم يعرف. انا حندير قهوة. والو هالطفله ما تشد السر الله ينجينا. فمها مشرك parce que. اسمع انت حسك ما نسمعوش. ايه نروحوا نشوفوا الماتش. اي والله يسترنا. امين. شد. اي والله يحفظنا تقولها ياك الفت بن هاد الولد. ما عجبك؟ اسمع يا ولدي. بوك الله يرحمه كان راجل زين. شوفي يا حورية، اي تبركيني يرحم والديك من السينما تاعك هذه، ام قبلت وانا صابره عليك دخلتي direct تنوحي عليا. كاش واحد ينوح ويبكي على واحد ما يعرفوش ولا عمره شافوه. او بدا القصف الاول هذا قال لك. لك هذا راجلك المرحوم، لا يتسمى la famille نسيبي، c'est normal نبكي عليه ونعدد عليه. قال لك الميت كي يموت يطوالو كرعيه. تلعب ليها على les sentiments واعرة. يا ودي ما تخافش على العجوز. انت مش طوالو كرعيك، انت طوال لسانك. شوفي انا حبيت نعرف برك، انت ربي يا حورية خويا، انت دوك واش جابك عندي؟ ما تتقلقيش، خلينا نجمعوا ونشربوا قهوة ونقعد راسي من البكا ومن بعد نحكوا. خالتي أنا جبت لك القهوة. الله يسجل. مرحبا بك. يسلمك بنتي. لا وفوتي. ما مرحباش بك. ها؟ الطفلة هذه بهلوله ولا تتبهلل، انا مانيش فاهمه. خليوها. واش؟ خفيفة هاد القهوة. هذه هي قهوتنا، شربيها ولا تخليها. احنا ما نشربوش القهوة، احنا نشربوا التاي. انا نموت على لاتاي، surtout كي يكون مشحر يطيبه التيجاني. الله الله. اسمعي يا اختي، انا نبغي لاتاي مور الغدا هكا يهود لي اليدان. وراكي طامعه ثاني تقعدي تتغداي. نتغدى نتعشى ونبات ونزيد ايامات. ياك راني في قسمتي ولا لا؟ ياك السنين ولا ما قعدي خلاص خلاص. يوم نبصي عليها خلاص. في داري ودير لي هكذا. وين سمعتها قالت قسمتي ولا واعر؟ قالتها انا سمعتها. سمعي انت هذا القسمة اللي راك تهضري عليها، تاع واش هذه القسمة هذه؟ تعمل هذا الدار تسال فيها ما الله يرحمها ولا لا؟ لا لا تسال بزاف. اما لما تسال في هذا الدار وانا نسال في ما. في هذه عندها الحق. وانتي دوك بنتي ولا بنتها؟ اش دخلك انتي؟ maman ماني فاهم والو. قالها ماما عندك القيه الخاينه ولات ماما. ارواح ولدي نفهمك، ارواح. انا خالتك اللي هي tata غادي تدي الصالون ال couloir ونبني حيط. tata غادي تبني حيط في دار ماما. يا جوز. اي قسمت وكملت. ايوا خالتكم نار واعرة على امكم. هاي خالتك تاني. اسمعوا دوك تقاليزي. مالا شوفي يا حورية، ها قبلت وانا نسمع لك ومخليتك تهضري، راكي كثرتي على ما وصاوك، سمعتي ولا؟ انا ما قبل ما تموت الله يرحمها القسمة تاعها بعتها لي، وشكون اللي شراها؟ انا اللي شريتها، وموتي بقلبك. او قاليزات. ايه يا رقيه والله ما يقد لك غير ربي. ما واعرة على خالتي. رقيه ما الله يرحمها ويوسع عليها قدام ما تموت كانت مسكينه ما تشوف ما تسمع ما والو، وانت يا لعبتي لها اللعبة باش ما ندخلش معاك. ايوا كيما دارت مع بياتنا. شوفي يا اللي ما نقولش اسمك خلاص، الله ما نقول اسمك. انت هذوك 7 ملايين على بالي راهم يحرقوا هكذا في قلبك وتموتي هكذاك بقلبك. هذوك 7 ملايين او حقي تاع بابا الله يرحمه تاوعي وورثي انا. ما نكذبش عليك راهم حارقيني، surtout الشمته تاع بوك اللي شمت لي بويا. والله والله يا بوك هذا اللي راكي ملي تجي وانت تفوخي بيه. دوك نقول لك شكون بوك هذا. بوك هذا اللي تهضري عليه هو اللي هف بابا مسكين. راحوا سرقوا هذاك القمح تاع القاوري يا اخي، كانوا بوك وبويا كانوا مع بعض. اما لا ما تزيديش تهضري. فهذه histoire قديمة، انا ما كان ما دخلني. دوك ما عندهم ما دخلك، حبستي دوك، حبست الروده. مالا شوفي وراس عمري وانا هي رقيه ماني مسبحة في حق بابا. وانا نقول لك انا حورية يا براس ما تحت القبر، ماني سامحه في حقي وراني قاعدة تلقينا كي مسمار شحه. هيا شراكي باغية؟ انت اللي مش راكي باغية تحوسي على la guerre. Bien sûr نحوس على الكيره. واش كاين؟ حق بويا، حق بويا، حق بويا.